حابب اقول يا ريس في يوم عيد ميلاده كل عام وانت بخير يا ريس، وعيد سعيد وعمر مديد ليك ان شاء الله. احنا كشعب فخورين بيك جدا جدا جدا، فخورين على الانجازات اللي انت حققتها في فتره قصيره جدا. حياه كريمه اللي شفناها ما شفناش قبل كده نهائيا، ولا احنا نشوفها تاني مع حد غيرك انت يا ريس. ربنا يديك طول العمر ان شاء الله ويبارك لنا فيك وتفتح لنا ان شاء الله كمان وكمان ان شاء الله. كل عام وانت بخير يا ريس، واحنا كشعب فخورين بيك جدا جدا.